أنا على باك حطيت صورة للصليب وكتبت جملة اللي هو أنا هيدا عيد مقدس، وأنا فخورة أنه أنا إنسانة مسيحية مثل ما المسلم فخور أنه هو إنسان مسلم. ما ضل تعليق ومسبة ما نقلوا لي على الانستغرام. اللي بدي أقوله أنه اللي عم يكتب comment ضدي أنا كمسيحية على الانستغرام، هيدا منه مطلع على الدين الإسلامي وهيدا منه مسلم، لأنه بالقرآن الكريم بيقول القرآن إنه المسلم ما بيكون إنسان مسلم غير ما يعترف بالمسيحي وباليهودي وبأهل الكتاب يلي هن نحن. بحط على تويتر quotes رضي الله عنه، بيقولوا علي بن أبي طالب، لشيوخ إسلام، أقوال عظيمة انقالت ما بتطبق على أفكار الناس اللي هن عم يتعاطوا مع بعضهم كديانات.